السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى هاد السنة الجديدة تدخل علينا وعليكم غير بالمسرات والافراح والشفاء العاجل لكل من هو مريض او لا هي مريضه، وشي رزيق وشي مستقبل زوين، وتكون هاد السنة الجديدة ان شاء الله فرحه للاسر ديالكم، لوليداتكم، الامهات ديالكم، وتكونوا فرحانين. اللي عندها شي طموح في هاد السنة الجديدة تكتبوا لينا في التعاليق وتقول لينا الطموح ديالها. انا بعدا الطموح ديالي غادي نقولوا لكم بعدا في بداية هاد الفيديو، عندي طموح واحد كنتمنى الله ودعيو معايا البنات يوصلني بشي رزيق نصيفط الوالدة والوالد للحج. هذا هو الامنية ديالي في سنة 2023، نصيفطهم للحج يغسلوا ذنوبهم، ما عرفناش واش عندهم ذنوب ولا ما عندهمش، المهم يغسلوا ذنوبهم. وهذه كل متمنياتي، يسهل عليا الله شي رزيق وندير الوالدين ديالي الحج. المهم البنات كل وحده والطموح ديالها في هذه السنة القادمة ان شاء الله، غير خصكم تتفائلوا بالخير وربي غادي يجيب الخير. راني مريضه البنات، كنهضر معاكم قلت غادي نهضر مع صحاباتي وخواتاتي في هذا الفيديو، واخا راني مريضه، راني يومين وانا شاده الفراش، ما عرفتش هادشي البنات، منزله صعيبة صعيبة من النوع الحاد اللي طيحتنا في الفراش انا والدراري كاملين، سهتاتنا الصدر، الكحه، ما نقول لكمش، الراس، الدوخه، الله يبعد عليكم الباس وما تشوفوا باس ان شاء الله. المهم السخانه، الصدر، الكحه، كل شيء مختنق. بخليت بخرت بالزعتر، بخرت باوراق الرند، قالوا لي بخري بالشيح، بخرت به. وعاد زيادة على ذلك الادوية، انتم الادوية اللي شريت راه ما شكيت عليكم اخوتي، رانا غير بغيت نشارك معكم هذا الفيديو، حيت انتم كتقولوا لي فين غبرتي، وانا بغيت نشارك معكم هذا الفيديو باش هكذا ما نغبرش عليكم ونقول لكم كلشي، يعني باش تواصلوا بيا في مجاميعه. شريت هذا الدواء ما تشوفوا باس، هذا ديال راه فيه كلشي اخوتي، انا كنصحكم به، هذا ديال المنزلة والبروده، هو صالح للزكام وحالة التبرد والحساسية للأنف والتهاب الأنف والبلعوم الحنجرة. فيها 8 ديال الأكياس وراها رخيصة في الثمن، ما غالياش. وشريت هذا ما شكيت عليكم ديال الحلاقم، تخنقوا ليا هادو ما شدودنين ولا الحلاقم، هادو غير 3 الحبات. المهم كتشربيهم كل نهار حبة كتولي لاباس. وعاد دوليبران، راها السخانة ما كتحيدش. وعاد رينوميسين هادي راه كنشرب فيها في الليل، عرفتو راها كل ساعة كنوض نشربها، على كدوز هي خصها تدوزي 8 السوايع تشربيها، كدوز غير شي 6 كنوض نشربها، حيت هي اللي كتعرقني وهي اللي كتحسسني بشوية بالراحة. المهم هذه هي الادوية، ما تشوفوا باس، دعيو معنا خوتي بالشفاء العاجل. كنتمنى السنة الجديدة تدخل علينا بالصحة وبالراحه وراحة البال، ما نكونوش عيانين، ما نكونوش مرضى، نبداو بشي مستقبل زوين وزاهر حنا وياكم اخوتي. هذا هو اللي كاين. المهم كورونا كانت ما جاتناش في الاول، عمرنا ما زعما ما دوزناها، وكنظن مع هذا الحريق ديال المفاصل والحريق ديال العظام بزاف، كتحسي بعظامك يعني كتقلبي كيضروك العظام، كتقلبي كيضروك العظام، يعني كنحس بان قايله لهذه الشكل ديال كورونا نيت. مرضنا كاملين حنا والدراري، والله الا بقينا نشربوا في الدوايات وناعسين، الماكلة ما كايناش، كنديرو هكا شوية الصوبه جارية ولا شوية البلبوله صافي بالعشوب وصافي، هي اللي كان هذا الذوق ما بقاش، ما عندناش الذوق، راه كنشمو الريحة، كنشموها غير بزز. المهم كنتمنى الشفاء لينا وليكم، لجميع المرضى اللي في السبيطارات كلهم الله يشافيهم، واللي مرضين الله يقعد وسادهم. وكنتمنى لكم والامهات ديالكم حتى نتوما شي حجه اللي ناوية شي حاجة الله يكمل عليها. بالنسبة لخواتاتي اللي كيسولوا فيا كيقول لك فين غبرتي، كنشكركم بزاف. ها فين غبرت؟ في المنطقة والله الا غير المنطقة حدايا وانا جالسة، والله قسم المرض ما نقول لكمش، راه زعما اللي يعطيه لعدوكم المرض والحنجره مكتفه وكتقديش تتهضري. كنبغي كنصيب الراحة غير في الكاشه هكا ملويه عليها، باش ديك النفس اللي كطلع من هنا ما كضرنيش، يعني ديك الهواء اللي كيطلع من هنا كيضرني هنايا في الراس. المهم ما تشوفوا باس، هاد النهار تقعدت شوية رديت المجاج، بدلت حوايجي كلهم كيعراقوا ليا الحوايج بهذاك الدواء اللي كنشرب، ولا المرض كيخرج الله اعلم. المهم كيعراقوا الحوايج، بدلت الاولين بدلت الثانيين، كنحس براسي بحال كندوش في دوك الحوايج عاد كنبدلهم، وانا ما مدوشه ما والو غير العرق. هذا هو اللي كاين اخوتي. اللي كتعرف شي وصفه طبيعية، شي وصفه طبيعية اللي كتشرب على حساب هاد المنزلة وداك الشيء تنصحنا بها. كنتمنى لكم اخوتي كاملين، كنتمنى لكم هاد السنة تدخل عليكم كما قلت لكم في الاول بالافراح والمسرات وبالمتمنيات ديالكم ان شاء الله. اللي متمنيه في قلبها شي حاجة تدخل عليها بالصحيحه وبالسلامه. وكنتمنى نتمناو نبداو معكم سنة ميلادية جديدة بالفرحه والمتمنيات الكبيرة. بالنسبة للاخوات اللي كيسولوني كانوا قالوا لي اختي جاوبينا، راه قالوا لك سالا التعياط. على من سالا التعياط؟ انا ما فهمتش هذاك التعاليق، راني ما فهمتهمش. اللي فهمتهم راني كنحب نجاوب عليهم في الفيديوهات، ولكن اللي ما فهمتهمش راه كنقول لكم اشنو. سالا التعياط على من؟ ما فهمتش على من، حتى توليو تعاودوا لي في التعاليق. ما كان حتى شي تعياط سهلة، لانه هو اصلا باقي ما بداش. بالنسبة للناس اللي غادي يمشيو في الافواج وينطلقوا، الناس اللي غيصاوبوا الدواسه ديالهم الجدادات باقي ما عيطوا حتى لشي وحده. وراني اصلا يعني البنات متداولين بعضياتهم في الجروبات وكل شيء، وحنا كنتواصلوا يعني مع الناس اللي كيفيدونا بهذا الشيء. يعني ملي كتبدا التعياط على الجدادات راه حنا غادي نقولوه لكم. وبالنسبة للقدام راه ما بقى لهم غير يقولوا لهم اش من فوج اللي غادي ينطلقوا فيه ان شاء الله. ما شنو حبيت نقول لكم، ما ديوش عليا اختي اخوتي في هذا النهار، رانا عيانه وما نقولش لكم دعوا معايا بالشفاء. كنتمنى هاد اليومين اللي جاية راس السنة نشوفوا استحسان اكبر في الذات ديالنا والجسد ديالنا. وكما قلت لكم هذه هي الدعوة اللي دعوا معايا في هذه السنة الميلادية الجديدة اللي غتدخل علينا، بشي حجه للوالدين بجوجهم نديهم الحج ويكونوا فرحانين، نكون فرحانة بهم، وشي رزيق لينا وليكم الاخوات كاع كاملين المتتبعات ديالنا اللي كيبغيونا ويحبونا ويكومونطيو لينا كومونتيرات زوينين. والاشتراك اللي دخلوا عندي جداد، الناس صحاب الاشتراكات الجديدة غادي تشوفوا غير ما يفيدكم ان شاء الله، واللي كتبحثوا عليها غادي تلقاوها في القناة. فكنقول لكم مرحبا بكم، والقناة قناتكم. بالنسبة للعائلة ديالنا القديمة راهم خلاص متبعيني مساكن، ومني كنغبر عليهم واحد شوية كيقول لك اختي جميلة حنا كنتظروا الفيديوهات ديالك بشوق، باش هكذا غير كنترقبوا فوقاش تحطي الفيديو باش كندخلوا لعندك. فكنشكركم جزيل الشكر. فانتم يعني منين وضعتوا الثقة ديالكم في هذه القناة، فانا كنتمنى نكون عند حسن ظنكم اخوتي اللي بغيتوها، اهلا وسهلا. وهادشي اللي كاين. بغيت نقول لكم راه شي حاجة على حساب واحد ال commentaire كنت قريته. قالت لك عندي ال passeport ديالي على المدينة وعندي la carte على البادية. انا ما فهمتش ال passeport على المدينة ولا كارت على البادية. لا، ال passeport كيتباع على la carte ملي كتمشي تصاوبيه، يعني ملي كتمشي تصاوبي ال passeport كتبيعي على la carte، وما فهمتش ويقدروا يقبلوها، الله اعلم. المهم سولي l'ANAPEC ديالك، هادشي اللي كاين. بالنسبة منين غادي ان شاء الله تدخل السنة الجديدة، راه غادي يكون هناك الجديد والجديد، وغادي يكون واحد العطاء اكبر. كنتمناو لينا وليكم غير الصحيحة، رزقنا ربي بالصحيحه والسلامة. البنات بغيت نقول لكم واحد الحاجة، شتو هاد الدواء هذا من خلال اللي شكروه ليا والناس اللي فايتين مستعملينه، راه سميتو فيبريكس. المهم واش كتبان لكم السمية هنا؟ راه كتبان مقلوبة في التصوير، كتبان مقلوبة. المهم نتوما غتسكرينيوه وغادي تشريوه. البنات اللي غادي يمشيو لاسبانيا يخدموا على راسهم ان شاء الله، كنتمنى تشريوه جوج باكيات ثلاثة وتديوهم معاكم، راه زوين. ربما لا قدر الله، الله يحفظنا ويحفظكم، تجي شي حاجة على غفلة ولا هذا. المهم تلقاو هاد الساشيات، راه فيها غير 8 ساشيات، الثمن ديالها راه رخيص ما غاليش. بعدا منين تفكرتها كنت غادي ننصحكم بها، منين تفكرتها دابا ديو معكم جوج باكيات ولا ثلاثة على الاقل، راه ما غالياش وعندها يعني واحد الاستحسان جيد. انا ملي شربتها حسيت لاباس. كنت شربت هادو ولكن شوية، كنت شربت هادي رينوميسين وداكشي ولكن شوية حسيت بالراحة ملي شربت هادي. المهم تكونوا غادي نشريو منها جوج باكيات ولا ثلاثة ديهم معكم، راه ما غاليينش بزاف وما يردوكمش في الندب. الحاجة ديال الصحة كاع ما كتغلى، ما كتباع، ما كتشرب ثمن. هذا هو اللي كاين الخوت، ما نطولش عليكم. راني اصلا حتى الهضرة ما لاحظتوها فيا، ما كنقدرش نهضر بصوت مرتفع. تهلاو ليا في راسكم، كنشكركم، دعوا معنا بالشفاء. هذا هو اللي كاين اخواتي، والسلام عليكم.